ارمي المحالة اشتري محالة بدالها. البندق ما هي متعطلة، حتى ممكن تستخدمها بدون محالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في قناة صاب. اليوم معنا بندقية ما هو أول مرة نستعرضها، سبق استعرضناها قبل لكن ما هو الإصدار الماضي اللي قبله. بندقيتنا اليوم من مصنع كوميتا. مصنع كوميتا من أقدم المصانع، تأسس سنة 1874، يعني عمره 146 سنة تقريبا. البندق اللي بنستعرضها اليوم هي كوميتا أوريون. هذا أول إصدار من كوميتا أوريون. طبعا الإصدار هذا لقى نجاح كبير، كثير من الناس حبته، سعره منطقي، جودته عالية جدا، والدقة لا توصف. المشاكل أو خلنا نقول الملاحظات اللي كانت موجودة فيه، شكل الخشب أو ستوك شوي ثقيل دم، يعني بدون منظم. طلعوا الإصدار الثاني اللي هو هذا الإصدار تميز عن الإصدار اللي قبله أنه جاب ريجوليتر، وأنهم حسنوا شكل ستوك بشكل لا يوصف. في الإصدار هذا كانت المشكلة أو أيضا الملاحظة وليست مشكلة، اللي هو آلية التعشيق الخلفية ثقيلة شوي، خصوصا والواحد شايل البندق لما يرمي الرمية الأولى عشان يرمي الرمية الثانية، يكون الموضوع شوي مزعج. الحلو في شركة كوميتا أنها شركة تسمع للمستوردين، تسمع للعملاء. بندقيتنا اللي بتكلم عنها اليوم اللي هي الكوميتا أدفانس. في عندنا كوميتا أدفانس والكوميتا أدفانس LT اللي هي اللامينيتد أو المموه. بنشيل وحدة عشان نقلل الزحمة اللي عندنا. بالعادة احنا نفتح صندوق، البندق هذه ما تجي في صندوق، البندق هذه تجي في شنطة بلاستيكية بهذا الشكل. محتويات الشنطة البندق طبعا، وعندنا الكيس هذا فيه محالة، الانكيز، بلف التعبئة، بعض الربلات الإضافية. أهم تعديل صار على الكوميتا أدفانس اللي هو تقديم ذراع تعشيق بهذا الشكل، اللي هو بنظام السنترال سايد ليفر، بحيث انه يكون سهل على الرامي وقت الرماية بدون ما يرجع وراء او يشغل عمره. بالنسبة لمحالة كوميتا، محالة من 13 خانة، العيار 5.5 طبعا، محالة اعتيادية زي كثير من المحالات بسوستة. طبعا المحالات هذه في ناس تفضلها وفي ناس تفضل المحالات المفتوحة اللي يكون آلية التعشيق موجودة داخل البندقية. هذه لها ميزة وهذيك لها ميزة. ميزة هذا النوع من المحالات أن لو صار لا سمح الله عطل في آلية تدوير الصتم، العيب في المحالة. ارمي المحالة اشتري محالة بدالها. البندق ما هي متعطلة، حتى ممكن تستخدمها بدون محالة. لكن لما يكون فيه مجازين مفتوح أو محالة مفتوحة، إذا الآلية بتكون موجودة داخل البندقية اللي هي آلية تدوير المحالة. لذلك إذا تعطلت معناتها أن البندق تعطلت، لازم تروح للصيانة. سلندر الهواء في الأدفانس حجمه 300 سي سي أو سنتيمتر مكعب، فيه ريجوليتر ضغطه 125 بار. الضغط الأقصى للسلندر 200 بار، يكفي تقريبا حدود 50-55 طلقة في التعبئة الكاملة. طول السبطانة فيها 52 سنتي. شركة كوميتا من الشركات القليلة جدا اللي تصنع سبطاناتها بنفسها، بل بالعكس يصنعون سبطانات المصانع ثانية. هذه من الأشياء اللي يمكن مو كثير من الناس يعرفونها. هنا بتشوف معاي شعار مصنع كوميتا للسبطانات. السبطانة مغطاة بشراود كاتم للصوت. طبعا إذا حاب تضيف كاتم صوت إضافي، في مقدمة الشراود سنة هاف يو ان اف أو نص يو ان اف، اللي هو المقاس الستاندرد لأغلب الكواتم. البندقية هذه في إمكانية لتعديل السرعة بهذا الشكل. طبعا عندنا احنا هنا المفتاح هذا نرخي اللي هو قفل مسمار السرعة. بعدين عندنا المفتاح الخلفي ندخل فيه مفتاح LNK، لليسار يخفف السرعة، لليمين يزيد السرعة. الأدفانس فيها ساعتين أو مقياسين للهواء، واحد الضغط المنظم، واحد الضغط الخزان الهواء. طبعا تعبئة الخزان يكون من هذا المكان. قاعدة الدربيل 21 ملي من نوع بيكاتيني، فيها زناد من مرحلة واحدة والتأمين قريب من الزناد. استعرضنا معكم أغلب مواصفات البندقية، خلونا نروح لميدان الرماية ونشوفها سوا. الآن معنا كوميتا أدفانس في ميدان الرماية، راح نجربها سوا. الذخيرة اللي راح نستخدمها اللي هي البراكودا ماتش من شركة H&N، عيار 5.5 21 جرين.
الآن احنا في نهاية ميدان الرماية. عندنا الثلاث مجموعات، هذه مجموعة 10 طلقات، هذه 5 وهذه 5. عندنا النص قرش هذه، أو بالأحرى نص ريال 50 هللة، تغطي تقريبا جميع المجموعات. هذه المجموعة فيها فلاير قصير في هذا في الرماية. الآن عندنا 10 هللات. 10 هللات تغطي المجموعة اللي في النص هذه. أيضا المجموعة اللي على اليسار فيه 5 هللات، تغطي تقريبا هذه المجموعة. بعد ما استعرضنا معاكم بندقية الكوميتا ادفانس، بعد ما شفنا تجميعها لأكثر من رائع، أتمنى نكون جاوبنا على كل الأسئلة اللي تخطر في أذهانكم عن هالبندقية. وصلنا لنهاية حلقتنا. اشتركوا في القناة، فعل زر التنبيهات، لا تنسونا من زر اللايك والسبسكرايب. في حفظ الله.